السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرحت لكم بحلقة جديدة مشان أرجيكم شلون كنت تقشروا أو تطالعوا الرمانات. شغلة طريقة سهلة كتير كتير كتير. ما بدها شي، بتقسموا الرمانة لنصين وبتلبسوا شغلة مشان ما تطرشوا. تفتحوا الرمانة هيك، شايفين شلون؟ شايفين ما أحلاها؟ اللهم صل على النبي. بعدين بتمسكوها هيك ومعلقة خشب بتجيبوها وبتدقوا هيك عليها ما تلاقي هروا الرمانات. شايفين؟ بس البسوا شغلة ما تطرشوا. أنا ما دخلني أعقنها، سهلة كتير ما بدها شي. تموا هيك حتى تفضل كلها. خلصت. هلا الثانية نفس الشي، تضربوها شوي شوي. خلصنا. هاي تعلمتوا طريقة سهلة مشان ايش؟ تقيموا حب الرمان من الرمانة، أسهل طريقة. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.